بسم الله الرحمن الرحيم. Week 4 Derivative and Application of Derivatives, Lecture 6, First and Second Derivative Test. المحاضرة إن شاء الله راح نتكلم عن Local Minimum and Maximum اللي هي القيم المحلية الصغرى والعظمى، وراح نتعرف على First and Second Derivative Test الذي ممكن من خلال نحدد هذه القيم العظمى والصغرى، وإن شاء الله راح نعرض بعض الإكزامبلز. طيب نجي عند تعريف اللوكال minimum and maximum. فيجي التعريف يقول we say that the function of x has local maximum at x equals c if شرط. إذن if الشرط f of c is the maximum value on some open interval. معناه يا شباب نقول القيمة عندنا ال f of x، قيمة ال f of x هذه الدالة لها قيمة عظمى اللي هي ال f of c، هذه القيمة العظمى. الشرط يقول إذا كان قيمة ال f of c اللي هي the maximum value على قيمة خلال فترة مفتوحة حول c. إذا عندك فترة خلال فترة معينة محددة، وجدنا أن عند النقطة c هذه تأخذ أعلى قيمة، فإن نسميها local maximum. طيب بالتعريف local minimum يقول we say that function has لديها local minimum at x equals c if الشرط f of c is the minimum value. إذا كانت ال f of c تأخذ أقل قيمة خلال فترة معينة، فبالتالي about c خلال فترة مفتوحة معينة حول النقطة c، فبالتالي أن هذه القيمة اللي هي f of c راح نسميها مثل ما سماها هنا في التعريف local minimum. local محلية خلال فترة محددة أو معينة. الفيرست ديريفاتيف تيست. طيب الفيرست ديريفاتيف تيست اللي هو يقول suppose that f dash of c equals 0. إذا كان المشتقة عند القيمة c تساوي 0، هذه القيمة c شوف عندك في الرسم، فالمشتقة هنا تساوي 0 لأن السلوب هنا راح تشوف إنه أفقي، فال f dash c في هذه النقطة تساوي 0. تمام. إذا عندك الدالة مقابل الاشتقاق differentiable on some interval about c. إذا الشرط هنا يقول f dash change sign from positive to negative. إذا تغيرت المشتقة إشارتها من الموجب إلى السالب. لو لاحظت هنا الإشارة تبع المشتقة موجب أكبر من الصفر، والسلوب البوزيشن تبعه تصاعدي، وتغيرت الآن الإشارة من الموجب إلى السالب، فإن القيمة تمام at c then c is the local maximum. إذا نقول إن القيمة اللي هنا راح تكون إيش؟ local maximum. إذا الشرط تغير الساين تبع ال f dash from positive موجب to negative سالب. طيب الآن نشوف هنا f dash of x change sign from سالب negative to positive. إذا لاحظ أن السلوب هنا البوزيشن تبع نزول أو تنازلي، فهو معناه negative سالب، فتغيرت الإشارة من negative to positive، إشارة تبع الاشتقاق ال fx، فبالتالي then c is the local minimum. إذا القيمة c هنا تأخذ الآن نقول عليها local minimum.
بخصوص second derivative test. second derivative test says إذا كان لديك ال f dash of c equals 0. برضه نرجع نقول لو كان عندنا هنا قيمة c وال f dash equals 0 معناه إن السلوب زي ما أنت ملاحظ إنه أفقي، فالاشتقاق هنا بصفر. f double dash معناه الاشتقاق الثاني بالنسبة للقيمة c إذا كان أقل من الصفر less than 0 then c is the local maximum. لاحظ أن الاشتقاق عند النقطة الاشتقاق المشتقة الثانية قيمتها at c at النقطة c أقل من صفر، وبالتالي نقول النقطة هذه local maximum. إذا في عندنا شرط وقاعدة لازم نحققها. الشرط الأول f dash of c equals 0، والشرط الثاني المشتقة عند هذه النقطة أقل من صفر. طيب إذا كانت المشتقة أكبر من الصفر، المشتقة الثانية عند c أكبر من الصفر زي ما احنا نلاحظ في هذا الشكل، فبالتالي then c is the local minimum. إذا هنا القيمة c بالنسبة للموقع ذا تكون local اللي هي قيمة صغرى. طيب إذا كان ال f double dash at c equal 0، في الحالة هذه إن التست الآن يصير عندنا inflection point زي ما احنا موضحين هنا، فهو نقطة تحول ولا يمكن معرفة هل هي قيمة عظمى أو قيمة صغرى في حالة أن المشتقة الثانية c تساوت بالصفر. أيضا نلاحظ هنا عندنا المشتقة اللي هي الثانية أقل من الصفر تسمى concave down. لاحظ أن المنحنى concave down يكون هبوطي، وإذا كان المشتقة الثانية أكبر من الصفر نسميه concave up، واللي هو المنحنى يكون up تصاعد بشكل. Example 1. Find all local minima and maxima for the function. عندنا ال f of x function مثل ما هي موضحة بالشكل، فلكي نوجد ال local minima and maxima من محليا الصغرى والعظمى، راح أول شيء راح أوجد الاشتقاق تبع الفانكشن، وبعد كذا راح أساويه بالصفر وأطلع الكريتيكال بوينت اللي هي عندما يكون السلوب أو الميل يساوي صفر. فخلونا الآن نوجد الاشتقاق f dash of x. عندنا هنا الاشتقاق راح يعطيك بالنسبة لل x power 3 راح يكون 3 x square. تمام، عندك هنا minus 24 x plus 45. الآن القيمة دي ممكن أساويها بالصفر وحل الفانكشن المعادلة، و 3x square minus 24 x plus. تمام، يمكن نحلها، ممكن أخذ 3 عامل مشترك فاكتور 3 يطلع x square minus 8x plus 15. الآن عندك القوس ممكن أحلل على شكل قوسين، حاصل جمعهم minus 8 وحاصل ضربهم 15. نقول x minus 5 x minus 3 0. فإما القوس الأول يساوي صفر أو القوس الثاني، فنجد أن الإكس من القوس الأول equal 5، القوس الثاني الإكس 3. إذا عندنا نقطتين critical point where we see here
3 السلوب راح يكون 0، وأيضا عند 5 فالسلوب في النقطتين دي اشتقاق راح يكون 0 critical point. فالآن ممكن إني أعمل أدرس بالنسبة قيمة x عند 3 وقيمة x عند 5، فراح أعمل اللي هو الفيرست derivative test. تمام. يقول لك الآن إذا تغيرت الإشارة المشتقة من البوزيتيف تو نيجاتيف، يعني من الموجب إلى السالب، فلما تيجي تدرس بالنسبة ما قبل 3 ممكن تاخذ 2 أو 1 أو 0. فلو قلنا هنا f داش 0 فراح نعوض في القيمة اللي عندك في الفانكشن مشتقة. تمام. فراح يعطيك 45 اللي هي قيمة أكبر من الصفر اللي هي قيمة موجبة، فبالتالي القيم اللي هنا راح تكون موجبة. أتري احنا زي ما احنا عارفين 0 قيمة الفانكشن اللي هي سلوب 0، فممكن نعمل at 4 فالعوضت ب4 راح يكون عندك القيمة أقل صفر معناها قيمة سالبة، وأيضا ممكن تعوض 6 و 7 راح تطلع مع قيمة موجبة أكبر من الصفر. فإذا لاحظ هنا عندك في الفيرست ديريفيتيف تست تغيرت الإشارة من positive to negative، فبالتالي إشارة positive تجاه السلوب راح يكون صعود، negative راح يكون نزول. فبالتالي هنا راح يكون نزول، نعم، والبوزيتيف راح يكون صعود شكل. إذا راح تكون الثلاثة 3 راح تكون اللي هو عن local max at رقم 3 اللي هو critical point. هذه النقطة راح تكون local max، و at 5 راح تكون local min. إذا خلال النقطة اللي هي 3 راح نجد إنها أعلى قيمة اللي هو local max، وراح تجد إن القيمة اللي هي at 5 اللي هو local min. لو حبيت أطبق second method اللي هو second derivative test على نفس المثال واحد، فراح أوجد المشتقة الثانية second derivative راح أوجد المشتقة الثانية. في المشتقة الثانية راح تطلع معانا بالنسبة لإكس راح تكون 6x minus 24، وبالتالي راح أعوض في المشتقة الثانية عند النقطة 3 وعند النقطة 5 اللي هي عندما يكون السلوب 0. فلما جينا عوضنا هنا عن النقطة 3 راح تطلع معاه قيمة أقل من الصفر، وبالتالي هنا راح يكون حسب قاعدة المثل تبع second derivative test راح تعطيك هنا local max، ولو عوضنا طبعا في القيمة at 5
راح يعطيني قيمة أكبر من الصفر، عبارة عن problem solved local net. إذن عندك ميثودين ممكن تستخدمها وكلها تورك. شوف example to find all local minima and maxima for the function. طبعا عندنا الفانكشن اللي هو ال f x e minus x، فهو عبارة عن two function مضروبين في بعض، فراح أوجد first الاشتقاق critical point. فلما اشتق راح استخدم البرودكت رول. البرودكت رول ممكن ترجع تشوفها في الأسبوع الثالث. قاعدة البرودكت رول هي عبارة عن الأول في مشتقة الثاني، مشتقة e minus x minus e minus x plus الثاني في مشتقة الأول اللي هو 1. تمام. فممكن أعمل هنا ناخذ الماينس e minus x مشترك، راح يتبقى عندك هنا x minus 1. بالقوس ده طبعا القيمة ذي ممكن أسويها بالصفر، نقول ماينس x minus 1 equal 0، وبالتالي راح تطلع معاك الإكس القوس ده راح يكون صفر، وبالتالي الإكس راح تطلع معانا 1. فالكريتيكال بوينت at 1، فat 1 راح تجد إن السلوب يساوي صفر. الآن أقدر أطبق اللي هو الفيرست derivative test. الفيرست تيست، فعندي at 1 فراح أدرس القيم مشتقة. مثلا عند الصفر راح توجد القيمة at 0، فنجد القيمة أكبر من صفر، قيمة موجبة. ممكن ناخذ at 2، فراح تجد اللي هي عبارة عن قيمة أقل من الصفر. إذا نعوض في الصفر في الفانكشن اللي هي f dash of x دالة، فراح لما يكون موجبة راح يكون السلوب تصاعدي، لما يكون سالبة راح يكون تنازلي. فat 1 راح تجد عندك اللي هو عبارة عن local max. تمام. هذه القيمة at 1 راح تجد انها local max. اوكي. لو جينا شفنا at 1 نجد ان النقطة تقريبا هي اعلى نقطة. على نفس المثال ممكن أطبق الميثود الآخر اللي هو second derivative. خلونا نشوف second derivative test. إذا عندك ميثودين ممكن تختار أي ميثود أنت ترغب في تطبيقه. second derivative test ممكن تجيب المشتقة الثانية. فالمشتقة الثانية بالنسبة راح نطبق برضه نفس الفكرة البرودكت رول، فبس راح أذكركم بشي. كانت المشتقة الأولى كانت عبارة عن f dash equal minus هنا. المشتقة الثانية راح برضه تطبق البرودكت رول، فراح تقول الأول مشتقة الثاني 1 زائد الثاني المشتقة الثانية اللي هي الدالة الثانية، الدالة الأولى الدالة
الدالة الثانية اللي هي x minus 1 في مشتقة الدالة الأولى، فراح s minus مع الماينس راح يعطيك e minus x. تمام، ويساوي هنا نقول e minus عامل مشترك، فراح يكون عندك هنا x minus 2. تمام، هذا بالنسبة للمشتقة الثانية. فعوض at 1 في الكريتيكال بوينت المشتقة الثانية at 1 راح يعطيك x 1 minus 2 e minus 1 راح يعطيك قيمة أقل من الصفر، وبالتالي يكون عبارة عن concave، والقيمة راح تكون local max at x equal 1.